واحد بيبعث لي على التواصل، مو على التواصل والله، على الإذاعة، على المباشر. هي من شي يومين بيبعث لي على الإذاعة إنه هو بيشرب خمر ومخدرات وما بيصلي وما بيصوم وما بيعبد الله. إيه نعم، وحاسس حاله ندمان وما عم يحسن إنه يعبد الله، شو يساوي؟ قلنا له الصلحة بلمحة، يوم رب العالمين بيهديك ما بتعرف شلون بتجي الهداية، بيكرهك بالمعاصي، بيكرهك. واللي بده يترك سوسة بده يترك أهلها، الحشاشة بده يترك المخدرات، بده يترك رفقة السوء الحشاشة، والسكرجي إذا بده يبطل الخمر بده يبطل رفقة السوء اللي عم يشرب هو وياهم. اي نعم. يوم الله سبحانه وتعالى أكرمني بالهداية، شوف رفقاتي بقى. اي نعم. شبك يا زلمة، صرت كفتار وهلا خلصنا، امشي بقى، خلينا نروح نقعد بقى ننبسط نروق. اي بسط يا زلمة؟ المعصية فيها ما فيها بسط المعصية. هلا كمشت لنا حيط القبلة هلا. اي نعم. وجدت حرمة مرة لبستني سطل مي كمان، أنا رايح على الجامع من على البلكون لبستني سطل مي، رجعت على البيت غيرت أواعي ونزلت على الجامع، ما عملت حالي أبو حنيفة لك كذا أبوك أمك، إنه أنا يعني إنه أنا صرت صاحب دين، يعني إنه أنتم ما بتعرفوا الله. ليه ما بيعرفوا الله؟ كل الناس تعرف الله، السكرجي بيعرف الله، الحشاش بيعرف الله. اي نعم. ليش لما بتصيبهم مصيبة شو بيقولوا؟ بيقولوا يا الله، بيقولوا يا رب، يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك. هو بيبقى بحياته موجع على القبلة، بس ليش مقطوعة صلته مع الله؟ مو مقطوعة صلته مع الله أبدا. فلذلك كن عند نفسك شر الناس، لا ترفع حالك فوق. قصة بعيدة دائما أنا حلوة بلاقيها. فت أنا والشيخ حسان الهندي مرة على هيك على جمعة مشايخ، ما لقينا محل نقعد، قمنا قعدنا أنا وياه فوق الصرامي. اي والله. قلنا له سيدي طيب أنا بقعد، قوم أنت اقعد بالصدر. قال لي هلا بيبلش النقاش، إذا أنا أعلم منهم هلا بيرفعونا على الصدر، وإذا هن أعلم منا ما تعدينا على محل حدا، قاعدين محلنا على الصرامي معناتها، إذا هن أعلم منا هي نحن نقعد هون. بدأ النقاش حطونا بالصدر. هنا فلا ترفع نفسك على حدا بنوب، يعني طلع ايش على الصغير ولحالك بجوز يطلع ولي هذا، ليش اشوف حالي عليه؟ طلع على الكبير، ما بعرف شو قيمته عند الله سبحانه وتعالى، شو ترتيبه عند الله، ما بعرف انا. يعني الله سبحانه وتعالى الحمد لله انه سترنا عن بعضنا البعض، انه كل واحد بظن بالثاني انه احسن منه، كل واحد بيطلع على غيره انه احسن مني هذا. والا لو رب العالمين نعم جعلنا نظر ثاقب نشوف بعضنا، ما في حدا بيدفن حدا. بيموت زلمه الله لا يرده، يخرب بيته، عامل هيك وكذا وكذا، مالي طالع بجنازته. نمر من قدام زلمه بنشوف المعاصي تبعه، بندير وشنا ما بنسلم عليه. ما كلياتنا ملانين معاصي.